السلام عليكم خوتي، نلتقي في فيديو جديد. الهدف طبعا من هذا الفيديو هي لا كوريكسيون دو كيلكو كيو سي ام في المانجمنت اللي فيها 3 شابيتر و 2 شابيتر. فيها الانتربريز اي انتربرونور، ستركتور اي بريز دو ديسيزيون، وعندنا طبعا l'environnement الميكرو والماكرو environnement، لا استراتيجي d'entreprise، وطبعا لا فونكسيون كوميرسيال. دونك ان شاء الله نبداو. لو مارشياج veut dire en marketing، لو مارشياج veut dire marketing en français. واش المارشياج هو الماركتينغ؟ واش الشطاره هي الماركتينغ؟ نو، الماركتينغ هو سي ان بروسيس، هو مجموعه مراحل، هو ان انسومبل دو تكنيك كي بيرمي à l'entreprise de اللي كتمكن l'entreprise à bien s'adapter à son marché، أنها تتلائم، أنها تتأدابتا، أنها تنسجم في المارشي ديالها. سي ان بروسيسيس دو ميزون مارشي دو برودوي، هي عبارة عن مجموعة المراحل. الهدف ديالها هي أنها كيفاش توضع البرودوي في المارشي. إذا الماركتينغ هو علم التسويق، الهدف ديالو هو الانطلاق من حاجيات السكان لتحديد ماذا؟ لتمكين الشركة من ماذا؟ لتمكينها من وضع المنتج في السوق وتسويقه والحصول على نتائج ممتازة، لا من ناحية ديال لا رونطابيليتي المردودية، لا من ناحية البروفي، لا من ناحية ديال الحصة من السوق. إذا لا بلاس دو لا فونكسيون كوميرسيال مرت من عدة مراحل. aujourd'hui المرحلة الأولانية كما قلنا طبعا فيديو سابق، هو أن كانت لا برودكسيون كبيرة، كان الإنتاج كبير، كان الطلب كبير والإنتاج قليل، يعني الحاجة اللي عملتيها غادي تشرى لك. ما كناش كنفكروا في التسويق. شنو المعنى؟ التسويق أن المعنى بأن الكونسوماتور ما كيشريش دغيا، يعني عنده بزاف د المنتجات حداه، حداه يعني خصك تسوق له، خصك تزين السلعه ديالك، خصك تعمل له ان برودوي دو كاليتي. اذا اوجوردي واش لا دوموند كثر من العرض ولا لوفر سوبيريور على دوموند؟ العرض هو اللي قوي، العرض اقل من الطلب، وبالتالي خصنا نسوقوا. اذا لا دوموند، اذا لوفر سوبيريور على دوموند، العرض اكثر. هذا هو الجواب. Parmi les réponses suivantes, cochez qui c'est et fausse. لو ماركتينغ فين كنستعملوه في اي منظمه، في اي تنظيم، مدرسه، جامعه، انتربريز، اي حاجه. اذا لو ماركتينغ اي اتيليزي اوسي دون لي دومين تري ديفيرون، مستعمل في مجالات مختلفه. هذا الماركتينغ يستعمل في مجالات مختلفه باش طبعا نكونفانك، باش نقنع. اذا كنت سياسي غنستعمل الماركتينغ باش نقنع. اذا كنت بحال اللي كنقولوا شركه بور سيدوير، باش نجذب الناس، باش نجلب الناس. كونيتر لو مارشي، انني نعرف المارشي، هو انني نعرف لا ناتور دو كونسوماتور. صحيح. كونيتر لي زانترفونون سور لو مارشي دو لا فونكسيون، هو انني نعرف المتداخلين في السوق، المنافسين ديالي والشركاء ديالي. وي. Connaître les goûts de la clientèle, oui. Accomplir la faisabilité, non. Être à l'écoute du consommateur هي طريقة، ولكن ماشي أنني نعمل دراسة كنمعني أنني نكون، ولكن هذه طريقة. c'est un moyen, oui. c'est un moyen. Le marché actuel de l'entreprise كيتكون من les clients de l'entreprise طبعا. les clients de l'entreprise. قلنا لي نون كونسوماتور ابسولو كيمعنيو بأن أشخاص ما كيشريوش النوع ديال المنتج ديالنا حيتاش عندهم عقيده، حيتاش عندهم عاده، حيتاش عندهم امور في بالهم بانني انا ما غادي نشريه لا دابا لا من بعد. فحال المسلمين من ناحيه كمثال الخمر، ولا كمثال شي واحد عنده اعتقاد لا سيجاريت كضر، ما غاديش يتناولها نهائيا الكارو، وبالتالي هذا كنسميوه نون كونسوماتور ابسولو، ما غاديش يشريه مره. واضحه الفكره؟ لي نون كونسوماتور غولاتيف هو ما كيشريهش نسبيا، اما ما عندوش الفلوس، اما باقي صغير وتيكبر عادك عايشره. اذا كيتسمى نون كونسوماتور غولاتيف. اذا لو مارشي اكطويل كيتكون لي من لي كليون دو لونتربريز. ملي كنقولوا لو مارشي بوتونسييل، لو مارشي اللي غاد غنقدروا عليه، هو لو مارشي اكطويل زائد واحد البارتي من
اللي هو نون كونسوماتور ريلاتيف زائد واحد البارتي من المنافسين غادي نديرهم غادي نجذب داك لي نون كونسوماتور ريلاتيف اللي ممكن يشريو ولكن الظروف ما متاحاش، ربما حيت ما توصلوش بالبيبليسيتي، ربما حيت ما باقي ما تحسنت الوضعيه، خصني نعمل لهم بروموسيون، خصني نعمل لهم تخفيض اكسيتيرا. اذا الجواب هو لي كليون دو لونتربريز. ليتود دو مارشي vise à grandir la part du marché de l'entreprise déterminant. L'étude de marché دراسة المارشي طبعا خصها تكبر le marché de l'entreprise. Au déterminant de quoi يعني فاين des consommateurs actuels de l'entreprise. Non, déjà هما consommateurs شحال تكبر فيهم. Des consommateurs actuels de la profession. Consommateurs actuels de la profession هي la totalité. هي جزء منها. شني هو الكونسوماتور اكتويل ديال المهنه؟ هما الكونسوماتور الشركه ديالي، المستهلكين ديال المنتج ديالي والمستهلكين ديال المنتج ديال المنافسين. اذا بجوج بهم كتسمى كونسوماتور اكتويل دو لا بروفيسيون. اذا زدت كبرتها شنو كنمعني كبرتها؟ يعني كنجيب لي نون كونسوماتور ريلاتيف. اذا دي نون كونسوماتور ابسولو دي نون كونسوماتور ريلاتيف. اذا انا شنو عملت باش نكبر؟ خصني نجيب لي نون كونسوماتور ريلاتيف. اذا الجواب الصحيح هو لي نون كونسوماتور ريلاتيف. شيئا ما ممكن انني نقول كنكبر حتى لو مارشي اكتويل دو لا بروفيسيون، حيت انا اذا جبت لي كونسوماتور اكتويل كنكون المهنه كبرت لها لي كونسوماتور ديالها. اذا الجواب الصحيح اللي 100% هو الاخراني، ولكن حتى الثاني كيتبع الاخراني. اذا كبر لي نون كونسوماتور ريلاتيف لي نون كونسوماتور اكتويل لي كونسوماتور اكتويل دو لا بروفيسيون حتى هي كيكبروا، ولكن الجواب اللي واضح 100% لي نون كونسوماتور ريلاتيف. يعني دراسه المارشي خصني نجيب ديك الناس اللي هيدا وهيدا اللي باقي ما شراو. كي سون لي ديفيرون ايتود دو مارشي؟ واش ايتود بروسبكتيف واش ايتود كونتيتاتيف؟ طبعا حنا بالنسبه لنا طبعا الاغلبيه كنجبروا طبعا لي زيتود كاليتاتيف اي لي زيتود كونتيتاتيف، ولكن هناك تسميات اخرى. طبعا نرجعوا طبعا نهض لا كيسيون من بعد. شوفوا طبعا اوتر كيسيون. طبعا غنمشيو طبعا entrepreneur et entreprise. شوفوا طبعا معايا on devient entrepreneur grâce aux conditions subjectives. شنو معنى سوبجيكتيف خاي ولا اختي؟ سوبجيكتيف هو الامور اللي متعلقه بك نتينا، سوبجيكتيف ذاتيه. وكاينه شي امور متعلقه بالمحيط ديالك كتسمى اوبجيكتيف. عقل اي حاجه متعلقه بك اوبجيكتيف. او اي حاجه متعلقه بك سوبجيكتيف. سوبجيكتيف ذاتيه. اي حاجه متعلقه بالمحيط ديالك اوبجيكتيف. اذا كل حاجه غتقول لها واش او ولا سوبجيكتيف اوبجيكتيف. هيريتاج دو لا فامي، الورث من العائله مرتبطه بالمحيط، اذا اوبجيكتيف. opportunité économique، هناك فرص اقتصادية، هناك دعم اقتصادي، إذن objectif موضوعي مرتبط بك. connaissance particulière، معارف خاصة، إذا انت عندك دراية وعندك، إذا subjectif ذاتية. incitation fiscale، هناك تشجيعات ضريبية من طرف الدولة، إذا objectif يعني caractère personnel، هناك ميزات شخصية، إذا subjectif. désir de pouvoir، عندك الرغبة في السلطة، إذا طبعا subjectif ذاتية. Pour créer son entreprise, il faut la situer sur un marché et sur le secteur, marqué avec un grand M ce qui appartient au marché et avec un S ce qui appartient au secteur. ملي كنقولوا لي سيكتور يعني القطاعات، وطبعا ملي كنهضروا على المارشي كنهضروا على المارشي. إذا لي كونسوماتور المارشي، les fournisseurs le marché، les partenaires les concurrents secteur. يعني القطاع هو مجموعة من الشركات، مجموعة من الأمور. أما المارشي كيتكون من consommateur اي كمثال فورنيسور والشركة ديالك. إذا les partenaires les concurrents طبعا secteur، consommateur fournisseur marché. Parmi les produits suivants lesquels sont des produits de consommation durable. ملي كنقولوا durable يعني كتدوم وقت طويل. durable يعني وقت طويل. البرودوي durable كيدوم وقت طويل. البرودوي نون durable دغيا كيتسالى، دغيا يتم استهلاكه ما كيبقاش. لي برودوي durable هما لي زاكتيف ايموبيليزي، هما لي زاكتيف اللي كيتعطلوا. الريفريجيراتور، الثلاجه ولا الفريغو اكسيتيرا، الريفريجيراتور كيتعطل. اذا قال لك
parmi les produits lesquels sont des produits durables. يعني غتمشي تكوشيها لا durable. Réfrigérateur durable. طيارة avion durable. Biscuit لا كيتسالى دغيا. Biscuit كتاكلو دغيا. Téléphone portable نص نص. Boisson non. Boisson الحوتة. إذا التليفون بورتابل كيتعطل ولكن ماشي بزاف، ماشي ديك الكلمات ديورابل فحال عمارة فحال الطيارة اكسيتيرا. إذا الحاجة اللي غادي نشبروها ريفريجيراتور وي، افيون وي، هاد الجوجة طبعا اللي غادي نشبروهم. تليفون نص نص يعني سيمي ديورابل نص نص. كيس كون اونطون بار لا كلاسيفيكاسيون ايكونوميك دي زونتربريز. ملي كنقولوا الترتيب التصنيف الاقتصادي شنو كنمعنيوه؟ واش كلاسي لي زونتربريز على حساب الكابيتال؟ ملي كنقولوا مالك الكابيتال كنهضروا على المسؤوليه القانونيه. المسؤوليه القانونيه مرتبطه بتصنيف جوريديك. اذا لي سورس دو لا كابيتال نو هذا تصنيف جوريديك. كلاسي لي زونتربريز بار اوريجين دو لور بروبريتير حسب البلاصه اللي جاو منها طبعا الملاك. يعني واش هذه شركه مغربيه، هذه شركه فرنسيه، هذه نو، هذا ماشي تصنيف اقتصادي. تصنيف حسب النشاط، واش تجاره، واش فلاحه اكسيتيرا، وي هذا اقتصادي. اذا كلاسي لي زونتربريز بار سيكتور اي بار برانش داكتيفيتي، وي كلاسي لي زونتربريز سولون لا تاي اي لور افيكتيف. لا تاي واش كبيره واش صغيره، هذا تصنيف اقتصادي. Classer les entreprises selon leur porte en capital. Non, طبعا. Les classifications selon leur porte en capital هذا تصنيف juridique. إذا classer les entreprises selon la taille et leur effectif. Classer les entreprises par secteur et branche d'activité. Classer les entreprises par la valeur ajoutée. Classer les entreprises حسب le chiffre d'affaires. هذو كاملين اقتصاديين. وطبعا عقلوا راجعوا الدروس ديالكم لأن الأسئلة شويش كتجي مختلفة. راجعوا طبعا لي فيديو اللي عملته في الريزومي، لان اذا فهمتي الكور مزيان راه فو سيت سيغ بانك غتجاوب ان شاء الله. ولكن اعتمد بالضبط على هذا تخرج داك كيو سي ام باش تسانس. حفظ اتريبيو ا شاكان دي زونتربريز سويفون ان نيميرو دو 1 ا 3. يعني ملي كنقولوا 1 و 3 يعني سيكتور بريمير هو الذي يشتغل في المواد الاوليه مباشره بدون تحويل بدون تصنيع. شركة ديال السيكتور الثاني، القطاع الثاني هو شركات الصناعية التي تحول. وطبعا 3 هما شركات ديال الخدمات، الخدمة ديال السياحة، الخدمة ديال الاتصالات، الخدمة. إذا لافاش كيغي هي عبارة عن استعمال مباشر للمواد الأولية. إذا لو بروميي سيكتور القطاع الأول. ماروك بوا القطاع الأول، المغرب للخشب القطاع الأول. اوفيس ناسيونال دي شومان دو فير المكتب الوطني للسكك الحديدية، مرتبط بالخدمات، مرتبط بالنقل. إذن هو القطاع الثالث ديال الخدمات. بنك بوبولير البنك الشعبي. البنك الشعبي يعني الخدمات البنكية. إذن سيكتور 3. كوكا كولا كتعرفوها طبعا شركة صناعية 100%. إذن طبعا السيكتور 2 اللي هو الميدان الصناعي. كوشي لي ريبونس فوس. لو ميني اونتربريز عندها أقل من 10. Le micro-entreprise compte plus de 10. L'entreprise multinationale fabrique et commercialise dans le monde entier. La grande entreprise compte 200 salariés et plus. La grande entreprise طبعا كاينه اللي كيقول لك فوق 500 سالاري وكاينه اللي كيقول لك فوق 1000 سالاري، ولكن كونت 200 طبعا خاطئه. كلشي لي ريبونس فوس. طبعا لا غروند انتربريز كونت بلو 200 سالاري اي بلو، يعني من 200 فوق، لا خصها من 500 ولا 1000 من فوق. لونتربريز ملتي ناسيونال فابريك اي كوميرسياليز دون لو موند اونتي. صحيح. لو ميكرو انتربريز كونت بلو دو 10 واقل من 20. لو ميني اقل من 10. وي صحيح. لو ميكرو انتربريز كونت بلو دو 10. لو ميني انتربريز موان دو 10. طبعا هذه معكوسه. الميكرو هي اقل من 10 من جو بونس من 2 ل 10، والميني هي من 10 ل 20. طبعا لا سوسيتي انونيم سي اون سوسيتي كي نا با دادريس فيكس. نو ماشي هي لا سوسيتي انونيم، هي لا سوسيتي مجهوله الهويه. ما كتمعني بشي بانها ما عندهاش ادريس، وانما هي المسؤوليه ما معروفاش، غير مرتبطه بالاشخاص الملاك، وانما فقط هما عباره عن رؤوس اموال تديرها اشخاص تتحمل المسؤوليه اللي هي الاداره العامه اللي هي لا ديريكسيون.
طبعا تدار من طرف إدارة مستقلة عن لي بروبريتير. وطبعا حاجة أخرى هي سيت اون سوسيتي اللي ممكن تكون كوتي اون بورس، ممكن تكون كتشارك في البورصة. لونتربريز هي اون بيرسون مورال، صحيح هي عبارة عن شخص معنوي له واجبات وحقوق. اون بيرسون فيزيك نو، هي ماشي شخص، هي اون بيرسون مورال، شخص معنوي. ان اجون ايكونوميك، فاعل اقتصادي وي، يعني اون بيرسون مورال وي، ان اجون ايكونوميك وي. ان اتر ايكونوميك نو، ماشي كائن اقتصادي. ان سونتر دو ديسيزيون، مركز لاتخاذ القرار وي، لان كاين ثلاثه تعاريف صحيح. كاين agent économique, centre de décision, une personne morale. Un lieu d'épanouissement, non. Un centre de consommation, non. Un centre de production, machine de consommation. Et d'une personne morale, un agent économique, un centre de décision. Parmi les réponses suivantes, lesquelles sont fausses? L'entreprise est un agent économique. La fabrication et la production des biens et services. طبعا l'entreprise هو عبارة عن فاعل اقتصادي، المهمة ديالو الرئيسية إنتاج السلع والخدمات. طبعا صحيح، ولكن هو شنو قال لك كوشي لي الفو. l'entreprise est un agent économique qui contribue à la répartition des richesses، يساهم في توزيع الثروة، يعني كيخلص الناس، كيخلص الموظف، كيخلص الدولة اكسيتيرا. إذا يساهم في توزيع الثروة صحيح. l'entreprise est un signe de richesse personnelle. non. L'entreprise est un lieu de confrontation sociale. هي مكان للمواجهة الاجتماعية. non ماشي ضروري. l'entreprise réussit uniquement، تنجح فقط بكومبيتونس، شنو كنقولوا، بمؤهلات صاحبها. non. إذا طبعا l'entreprise، الجواب الأول والثاني صحيحين، الثالث الرابع الخامس طبعا خاطئين. Quels sont les principaux objectifs économiques de l'entreprise؟ شنو هما الأهداف الرئيسية ديال الشركة؟ واش ما تنساش الاهداف الاقتصاديه الاولى الشركه، واش هي رياليزي لو بروفي، تحقيق الربح وي. واش هي اغروندير لي بار دو مارشي، الرفع من الحصه المارشي وي. واش هي اوغمونتي لا رونتابيليتي، الرفع من المردوديه وي. ولكن ليبانواسيون ايمان هذا طبعا شي حاجه اجتماعيه. permettre de réguler les activités non polluantes، يعني اننا نحاول ما امكن نعملوا انشطه غير ملوثه. هذه سوسيتال، هذه مجتمعيه، ما عندها علاقه طبعا بالاهداف الاقتصاديه. اذا augmenter la rentabilité، agrandir les parts de marché، réaliser le profit. هادو هما les principaux objectifs économiques de l'entreprise. parmi les produits suivants، شنو هما les produits d'équipement يعني تجهيزات. ما بين قوسين كتبان داك ديوغابل، التجهيز يعني اذا كنتي حلاق شنو هما؟ طبعا عندك الكرسي، عندك المرايه اكسيتيرا. اذا كنتي طبعا عندك واحد شركه نقل الكاميونات اكسيتيرا، عندك انت محامي، عندك البيرو، عندك كذا، هادو كيتسموا ليكيبمون. اذا اللولي الحليب واش ايكيبمون، واش تجهيزات؟ نو. لا فواتور بيرسونيل، السياره الشخصيه نو. ولكن اذا كانت كاميونيه، كاميون دو ترونسبور وي. ماشين اكودر وي. بالادور اللي هو شنو اسمه، اللي هو جو بونس فحال باف، يعني فحال مسجل صوتي ولا شي حاجه. جو بونس هو ايكيبمون اذا كنتي في استوديو. اذا لا فواتور، الكاميون دو ترونسبور روتي، ماشين اكودر، بالادور، هادو كاملين سو سون دي ايكيبمون. طبعا اخر صفحه. parmi les éléments suivants lesquels ne font pas partie de micro-environnement de l'entreprise. بالنسبه للعناصر التاليه، شنو هو اللي ما كينتميش للميكرو انفيرونمون دو لونتربريز، او ما يسمى بالمحيط الصغير؟ شكون اللي كينتمي للمحيط الكبير؟ الفورنيسور، المحيط الصغير. كونسوماتور، محيط صغير. فونكسيونير ne font pas partie de micro-environnement de l'entreprise. Fournisseur, consommateur, fonctionnaire, presse, concurrent. إذا ملي كنقولوا لو ميكرو انفيرونمون دو لونتربريز هو المحيط الصغير، يتكون طبعا من لي فورنيسور، لي كونسوماتور، لي فورنيسور، كونسوماتور، والبيرسونيل اللي هما فونكسيونير. يعني ثلاثه ديال الحاجات، عقلوا: فورنيسور، كونسوماتور، فونكسيونير. فونكسيونير هما لي سالاريي.
la presse et les concurrentes كتنتمي le micro-environnement externe. يعني عندنا interne fournisseur consommateur fonctionnaire وعندنا externe presse et concurrent. يعني هاد العناصر كاملين فعلا كينتميو للميكرو environnement. شنو هما العناصر اللي كينتميو للماكرو؟ كمثال عندي l'environnement sociologique, l'environnement politique, l'environnement social, المحيط الاجتماعي، المحيط الثقافي، المحيط السياسي، المحيط التقني، هادو كاملين الماكرو. اما اللي معطيين هنا كاملين ميكرو. ليطا إلي زي كوليكتيفيتي تيروتوريال اللي هي الدولة والإدارة الترابية appartient à l'environnement de l'activité professionnelle de l'entreprise. تنتمي إلى l'environnement المحيط ديال النشاط ديال الشركة. واش هي ولا طبعا فغي كتنتمي l'environnement. شمن environnement بالضبط؟ l'environnement externe, le micro-environnement externe. Lequel des composants suivants attend de l'entreprise qu'il passe commande de façon régulière, qu'il le parle à temps et qu'il lui soit fidèle, je pense. Lequel des composants suivants هم المكونات التالية de l'entreprise qui lui passe commande اللي كيدوز لها الكوموند بطريقة طبعا régulière بطريقة منتظمة يعني كيشري من عندها. qu'il parle à temps et qu'il lui soit fidèle اللي كيهضر معها شويش بشويش يعني مرة كيهضر معها واللي هو فيه ليلة. واش هو لو كليون؟ وي هو طبعا الزبون. واش هما نقابات؟ نو. واش هي الدولة؟ نو. الفورنيسور؟ نو. لو كونكورون. lequel du composant suivant attend de l'entreprise qu'il lui passe commande. جو بونس الكليون ممكن يكون الفورنيسور لان الفورنيسور طبعا كتكون ما بين الشركه وداك السيد كيكونوا دي كوموند ولكن ما عارفش هاد الكوموند واش كتمعني بان لونتربريز عملت كوموند ولا داك السيد هو اللي عمل كوموند. lequel des composants suivants attend de l'entreprise qu'il lui passe commande. تعمل له الكوموند تعمل له لا كوموند. ملي كنقولوا تعمل له لا كوموند يعني يقدر يكون كليون يقدر يكون فورنيسور. طبعا لو كونكورون لا ما عندها حتى علاقه به. تاكدوا طبعا من لا كيسيون 3 لان حاولوا طبعا ترجموها ترجمه مناسبه لان انا الجمله ما بناتنيش مزيان. واش ممكن انك تجاوب كليون وفورنيسور ولكن اذا كانت شركه كتعمل كوموند ندك السيد كتسمى بانها هي كتعمل كوموند يعني كتسرد السلعه يعني اننا كنهضروا للكليان. ولكن اذا كان داك الشخص هو اللي كيعمل كوموند يعني كنهضروا على الفورنيسور. Les collectivités territoriales s'activent pour attirer les entreprises sur leur territoire parce que les collectivités territoriales s'activent pour attirer les entreprises. الإدارات الترابية وطبعا المؤسسات الدولة كتحاول ما أمكن تجذب لي زونتربريز باش يستثمروا عندها باش يستثمروا في القطاع ديالها ولا في التراب ديالها. الجامعة فلانية ما كرهتش شي واحد لونتربريز تكون عندها. الجماعة ديال كمثال لا ريجيون ولا جهة طنجة ما كرهتش تعمل واحد لا زون فرونش كمثال أخرى واحد المنطقة صناعية. علاش؟ سي سون سينونيم دو ستابيليتي. واش هما مرتبطين بالاستقرار؟ لا ستابيليتي وي مرتبطين بالاستقرار الاقتصادي. إذن celles-ci sont synonymes de stabilité, oui. Elles contribuent à l'enrichissement du territoire via des impôts divers. واش يساهمون في l'enrichissement في إغناء التراب الوطني عبر إعطاء ضرائب مختلفة. oui. Elles rapprochent la production de la consommation. oui. كيقربوا طبعا الإنتاج من المستهلك. oui صحيح. Elles augmentent la consommation de l'énergie. انهم يزيدوا استهلاك الطاقه هذا العكس هذا مشكل. il diminue la pollution النقص من تلوث نو لان ممكن انهم يكونوا يقدروا يكونوا كيحترموا السلامه وداك الشيء يقدروا ما يكونوش كيحترموا طبعا هذا الشيء ديال الايكولوجيك. دونك stabilité contribue à l'enrichissement du territoire via le paiement des impôts divers. وطبعا il rapproche la production de la consommation. 3 طبعا
3 طبعا ريبونس جوست اللي هي الاولانيه الثانيه الثالثه. L'entreprise, il se vend en relation de concurrence avec ses semblables. Cette concurrence peut être de différents types. تقدر تكون طبعا انواع مختلفه، تقدر تكون ديريكت مباشره، تقدر تكون انديريكت غير مباشره، تقدر تكون حيه. ديريكت يعني شنو المعنى ديريكت؟ يعني كانت جوج امور متقربه شويه، تقريبا بحال فيف شي حاجه كثار، نبدل لها الطايم، نبدل لها التيكيه، نبدل لها نفسها. بحال حنايا كنتاجروا كمثال فاين نقولوا كنتاجروا في الطماطم. انتينا عندك الطماطم مطيشه وانا عندي طماطم مطيشه، غير فقط فيرما هذه في شي شكل وفيرما هذه في شي شكل. ولكن ملي كنقولوا طبعا ملي كنقولوا فيف هي هذه الطماطم، ملي كنقولوا ديريكت يعني انت كتنتج هذه وانا كنتج شي واحد مشابه لك، هي ماشي نيت ولكن كيتشبه لك. انديريكت لا، انديريكت هي غير مباشره، يعني انني كنتج كمثال السيارات وانت كتنتج مواطر، ولكن هذه منافسه غير مباشره على هذا، لان الموتور اذا طاح الثمن ديالو بزاف غيبقيو يشريو الموتور وما يشريوش طبعا لا فواتور. ولا نفترضوا الطابليت والبورطابل هي منافسه غير مباشره، يعني الطابليت اذا طاح الثمن ديالها الطابليت غتبقى تشرى والبورطابل لا، والعكس البورطابل طاح الثمن ديالو غيبقى تشرى والطابليت لا. اذا هذه كتسمى منافسه غير مباشره. اذا كاينه ديريكت، انديريكت وفيف، ثلاثه الان انواع. نتمنى ان شاء الله ان هذا الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم خوتي اخواتي اخواني اخواتي. كنتمنى لكم التوفيق، ما تنساوش الاشتراك في القناه، ما تنساوش خوتي دعمونا طبعا بجيم لتشجيع الفيديو وكومونتير بسيط. ما تنساوناش من لي كومونتير خوتي لتشجيع طبعا القناه. طبعا عملوا طبعا تعليقات موضوعيه، تعليقات طبعا تشجع طبعا القناه على الاستمرار طبعا في تقديم ما يهم الطالب. ونتمنى لكم التوفيق. ما تنساوش طبعا تبارطاجيو لي القناه والاشتراك، وما تنساوناش من الدعاء ديالكم. الله يحفظكم ولا يوفقكم.